وشد عزيمتك أن تسجل الليل من أنصار أبي عبد الله. حاسب النفس حسابا صادقا، حاسب النفس حسابا صادقا، علها تنجو وتحظى الخيرات، لا تدعها في طريق مظلم تغفل القصد وتنسى الحسنات، وارعها في كل آن ذاكرة ضغطة القبر وأهوال الممات، واعمل الخير تجده سلما يرتقي فيك لأعلى الدرجات، واترك الشر ولا تدنو له، كل من داناه لاقى الحسرات، إن من يزرع يجني ما نوى، إن من يزرع يجني ما نوى، جل من يبصر أخفى الخافيات، مغرور مغرور أيام سنين وكنا ميتين. ليش ما نقراها مثل ما قريناها بالعراق؟ الشباب موجودين، أريد منك أنه في نهاية البيت شارك الليلة، أنصر مجلس الحسين. مغرور مغرور أيام سنين وكنا ميتين. يلا شباب، النهاية الموت، النهاية الموت، مهما العمر لو طال ونرجع للأصل ونصير من طين مغرور. قاعد تتلذذ، قاعد تشوف، قاعد تسمع. نسينا نعيش طول العمر خطا، من طبع الضياف ايام باقين مغرورين. اتمنى جالس وياك تحت المنبر واسمع مغرورين. يجينا الموت مهما طول الأيام، ويروح النفس منا وتغمض العين مغرور. لأن الأخيرة أهم، لأن الأخيرة أهم. تصير جنازة بين الأهل ممدود، ويرحمك يرحمك من يسب لك اليدين مغرور، ويغسلونك بماء الطهر مرات، ويقمطونك قماط العمر مرتين مغرور. على المنبر حقيقي هكذا، لا غش فيه، لا خداع فيه. دفع
فارق خلتك واهلك والاحباب، وش قد عندك قساوة تصير مسكين مغرور. بتابوتك نمت وبصحبة الجنات مستعجل يشدك بالحبل زين مغرور. ارفع الأمن مالتك، ارفع الأمن مالتك. صعبة صعبة من رحلت من عتبة الباب، قضى عمري قضى عمري عبالك رمشة العين مغرور. وصلت المقبرة وآخر الأحباب، أين المفار؟ وصلت المقبرة وآخر الأحباب، يا لقيت القبر جاهز والمفر وين مغرور. اسمع زين، فرصتك بالحياة أن تقدم خير. عفت أم وأبوي شموع الأيام، نمت ظلمة نمت ظلمة يا يمه بين ميتين. اسمع نداء الولد من عالم البرزخ إلى أمه، يا يمه يا يمه يا خلي شوي احكي لك على الأب وعلى أمه شوية وارجع لك إلى البيت. الأب وش يقول للولد إذا رحل قبله؟ يقول له ردك علي تهيل التراب، تهيل التراب وترد عني أبويا وحشة الغياب. الأم شو تقول؟ الله يساعد كل أم فاقدة. الأم تقول له يا ابني أنا ردك نعشي على متونك تشيل، والله تشيل تشيل ومتراب اللحد بيدك تهيل. إذا سألت الأب والأم شنو تريدون من الولد؟ اقروا وياي، كلكم اقروا يا شباب. شنو مطلب الأب والأم؟ ولا مال ولا مال ردك ما رد الدنيا. يلا ارجع للأمن مالتك، تحرك قلبك هذا. يا يوم مر على القبر حركي للتراب، ومن جدامك اريد الرحمة تنطين. يا عرفنا الموت عرفنا الموت حق ولا لعب به، ما يعرف ملوك ولا سلاطين. أنا مغرور أيام وسنين وكنا ميتين. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن لقتل ولدي الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. الله